نتيجة يحمل الضمور الحبل الشوكي اللي هو ال SMA الرمز ماله. اكو احد مذيعين اخوتنا القطريين كانت موجودة عندي على النقال، اذا تريد تشوفها. هاي الابره الوحيدة منتخب من كل الشرق الاوسط، مستشفى السدرة داخل قطر بس. تملك هاي الابره. الابره عبارة عن فيروس عمره 14 يوم، الابره عمرها 14 يوم، سعرها خيالي، يعني ما يقارب اليوم بفلوسنا العراقية 3 مليار ونص، يعني 2,200,000 دولار. الامكانية سبحان الله يعني ما توصل لها لحد لو اصفر كل شيء. فاليوم بقى هاي تليفونك؟ ايش تليفونك؟ اليوم العلاج يم الله اولا وعن طريقك. لا مش عن طريقك، عند الله سبحانه وتعالى، لا تقول عنه. الله سبحانه وتعالى. سبب استاذ خالد. اليوم الله يقول اعملوا بالاسباب الطبيعية.